هلو كي دايرين لاباس عليكم كلشي مزيان كيفاش كدوزو هاد العطلة مزيان انا غيخرج لي الحقل مع ولادي مي الحمد لله. Alors je disais, comment allez-vous? Est-ce que vous allez bien? Comment se passent vos vacances? Avec vos enfants à la maison, moi j'ai ma tête qui va exploser. Alors اليوم غنديكم معايا واحد المكان في الألمان سميتو بيني كما كتشوفوا العائلة ديالتي، ومشينا لواحد المغازا مي فريمون هاد المغازا كيعجبني بزاف بزاف. كاين هاداكشي رخيص بزاف بالنسبة هادوك اللي عندهم عائلة كبيرة جيت ديال القضية ديالتها في هاد المغازا. فريمون انا كيعجبني فيه كلشي الا كتبغيو الفروي لي ليغوم هاداكشي كاين بزاف. ابخي هاداكشي ديال فوالا ديال سميتو شوكولا غاتو كاينين، ولكن انا ما كنمشيش مع هاد الجهه فريمون حيت هاد الجهه اي فريمون كناخد هاداكشي ديال لي فروي ليغوم. واخا عندي السوق حدايا ساكنه حدا السوق مي ما تيبقاوش بحال ديال الالمان. فريمون هادشي الالمان تبارك الله عليهم. Donc je disais que pour les gens qui ont des grandes familles, c'est l'idéal de faire ses courses chez Pennymarkt en Allemagne. Donc celui-là, c'est celui-là de Mülheim. Donc vraiment, franchement, j'ai fait plein de courses partout et là, vraiment, la différence que je sens dans mon ticket de caisse avec ce magasin, c'est incroyable. Et il y a de tout. Franchement, moi, je m'attarde beaucoup sur les fruits et légumes. Après, ce qui est chips, gâteaux et tout ça, je survole ce rayon. Vraiment, j'y vais vraiment pour les fruits, légumes, le congelé, les glaces, je ne les approche pas. Je vais vraiment tout ce qui est essentiel. Farine, sucre, tout ce qui est pour le gâteau. Vraiment, قلت لكم هذاك الشيء ديال الباتيسري اللي عندكم gâteau اللي عندكم عيد ميلاد. Vraiment, هاد المغازا vraiment chapeau. Ensuite, comme dit, j'ai filmé quand même les sucreries et tout ça pour vous montrer à peu près la différence. Quand même سجلت هذاك الشيء ديال لي gâteaux باش تشوفوا الاثمان. هذا كنشري لولدي الصغيور كيعجبني بزاف. اي فوالا شفتوا الثاني داك الشيء كندوزو دغيا. Ensuite كاين هاد لو ريون ديال هادوك اللي عندهم gluten. Vous avez le rayon pour ceux qui sont intolérants au gluten. Ensuite vous avez le rayon thé, le rayon café. Vraiment il y a du choix extraordinaire. Après tout ce qui concerne les marques de café, moi je trouve que c'est quand même un peu cher ici en Allemagne. Après عندكم les sous-marques ديالهم كنقول القهوه ديالنا ديال فرنسا نسكافي وكلشي غالي عندهم. après عندكم هادشي ديال الموسلي ديال هادوك اللي كيبغيو يضعفوا. ouais pour ceux qui font le régime, il y a le muesli, vous avez plein de sortes de muesli. Nature, muesli avec les fruits, muesli avec les bananes, framboises, chocolat. Vous avez vraiment une belle gamme. Franchement, il n'y a rien à dire. كاين بزاف ديال الانواع ديال الموسلي اللي عندهم اللي كيبغيو يضعفوا. ابري فوالا ensuite عندكم هاد الماكلات خديتهم باسكو عجبوني اي فريمون عجبوني بزاف. ensuite عندكم هاداك الشيء ديال لي غاتو كما قلت لكم. شوفوا الاثمان ديالهم شحال رخاص بزاف. فريمون رخاص بزاف. انا كناخد الشوكولات وكندوبو على لي غاتو. عندهم زوين بزاف لا لوفور شيميك. هذاك الشيء كله رخيص. وهادي هاد لا سوبلين هادي رخيصه بزاف، خديت منها 4.
Ensuite مشيت لكم الاكسيون بيان سور ليندا بلا اكسيون ما كايناش. و في اكسيون خديت لكم مع لي نوفوتي هذيك السيمانه ديال اكسيون لي فين كيرخصوا بوندون اون سيمين تيرخصوا هاد لي برودوي. هاد الزربيه غنمشي نشريها غدا في الخزنه. راجلي ما غاديش يشوف الفيديو، غناخدها غدا نمشي لبوها نشريها، عجبتني بزاف وكبيره. انسويت كاينه هادي بلوتوث اللي عندهم الدراري اللي كيلعبوا بلاي وهداك الشيء كله، لي كوك ديال التليفون. فريمون هداك الشيء حتى هداك الشيء ما كنطولش عليه. هادو الادوات ديال الولاد، لي زافير ديكول. فريمون ceux qui ont des petits budgets et des petits enfants, franchement Action ça fait largement l'affaire. هادوك اللي كيبغيو يتقاسدو شويه في الدخله ديال المدرسه، فرانشمون اكسيون ما غالياش، فرانشمون عندهم كلشي. هادو يلا جابوهم جداد، فرانشمون كلشي مشى. هاد المواس شريتهم زوينين بزاف، ولكن تيقطعوا شويه اي ابخي ما بقاوش يقطعوا، مي يسون بيان كيطولوا كوميم. هادي عجبتني هادي، وقيلا غنمشي نشريها باش نحطها، ما بغيتش نستعملها، عندي باش نحطها، مي زوينه بزاف. انسويت هادي خديتها حتى هادي عجبتني، علاش انا عندي واحد الصالون بغيت ندير فيه كله un peu هذاك شي naturel. Je disais qu'en fait j'ai pris la lanterne en osier. Ça aussi c'est très beau pour ceux qui ont des salons orientaux. Quand vous mettez une bougie dedans, c'est super beau. هادي خديتها ولكن كنخزن كلشي ملي راجلي تيسولني كنقول لي هادي شحال هادي، وكانت عندي ما كتشوفهاش، ما كتشوفش انت، كنقول له. انسيت هادو اختي شراتهم فريمون، حطيتهم فوق الطابله ديالتها، زوينين فريمون زوينين. هاد التفصيل عجبني اللي تحطوا فيه لي غاتو، مي فريمون انا ما بغيتش نحط فيه لي غاتو، بغيت نحط فيه الروايح. هذا زوين، ولكن النصيحه من عندي ما تشريوش، علاش كيصديو واقيلا كنقولوا حتى هادو ما كيعجبونيش. هذاك الشيء كلشي هذاك الشيء زوين، الشكلين ديالو زوين بزاف، مي الغبره كتبقى لاصقه. فريمون انا حيدتهم كلهم. Je disais ces décorations elles sont super belles, mais vraiment la poussière elle reste dedans, c'est pas pour nous. Vraiment هاد لي بلاطو تا هما زوينين، عندهم 3 les tailles. Ouais, je disais qu'il y avait 3 tailles dans ces plateaux et vraiment ils sont super beaux. Après comme dit, faut pas avoir ما يكونش عندكم الاولاد اللي تيمسوا كلشي. انا ولادي ما تيمسوش، مي كوميم كيحطوا يديهم عليهم. فوالا هاد المساند يلا جابوهم فريمون زوينين، فريمون الشكل ديالهم زوينين. ابري كاينو هادو لو كود كور ديالي، هادوك اللي عندهم سدادر ولا بغاو يهرسوا شويه بالنوار. فريمون سوبر بو اي ما غاليينش. وتيبقاو هادو شريت جوج لبناتي في اللون بيج. Je disais que ceux-là, j'en ai pris 2 à mes filles en beige et franchement ils sont super beaux. Sur les lits c'est super beau. Ceux-là aussi j'étais tentée d'en prendre 2. Mais bon, بغيت نشريهم واحد النهار راجلي غيوحشني، علاش ديما داخله معاه قشاوش غيقول لي صافي كتعيقي، باسكو ديما داخله ديما هادو خايبين. فرانشمون هادو خايبين بزاف. كاين جوج نوع ديال هاد الزرابي. هادي خديت جوج
حطيتهم في البيت، راجلي كاع ما شافهم. قلت لكم ما كيشوف والو، بعد مرات تيشوف بعد مرات ما تيشوفش. شريتهم حطيتهم كيردخهم مع الارض وما كيقولش منين جبتيهم. هادو تا هما عجبوني بزاف، زوينين. وسجلت لكم مع فريمون عاد داكشي اللي جديد، باسكو كنمشي كل يومين كنمشي نطل اكسيون، وكان دابا صوت لكم فريمون هذاك الشيء اللي جابو جديد. هادو تا هما زوينين، هذا تا هو جديد، هذا فيه بغاز، هذا فيه الريحه زوين بزاف وسي. ابخي اللي كيديروا الروايح عندهم، ابخي اللي كيديروا والو. انا بعد مرات كندير، بعد مرات ما كندير والو، باسكو هذاك الشيء تيبقى ما كنبغيش نديرو في النوانس، هذاك الشيء كله باسكو تيخنس شويه طبعا. هذاك الشيء ديال لاسبيراتور هادوك فريمون ما تشريوهمش. هادي شريتها لا بواط ديال المشوار ودرت فيهم لي ماسك ديال ايدي. هادي زوينه. وعندي خط راجلي شريت ليا وحده زوينه فريمون لي بيان. وهاد لا كريم البنات ما نقولش لكم، بغيت نهضر لكم على هاد لا كريم زوينه بزاف. ملي كديروها اون فيت تخليوها 2 زور في جريكم وكيتقشروا لكم لي بي. الوغ فريمون خاصكم تجربوها، زوينه بزاف بزاف بزاف. إلا عجبتكم هاد لا فيديو n'oubliez pas de liker, commenter، كندوزكم بزاف بزاف بزاف.